مجلس قوام أمرار حق في الكتما كحة حفاش محارات مأخلوت جمارن أمرار حق في الكتما كحة ببدرجو زلت أبيان قطنات تقللا مرارها مأتو زرزر حزب تግራይ ካብ ዝተቃለሰሎም ዕላማታት ሓደ ምርጋጽ መሰል ዓርሰ ወሳነ ምሕደሩን እዩ ነዞም ዕላማታት እዚኦም ንምዕዋት እውን እዩ መላምል ደቁ ክብር መስዋዕትና ከፈሉ ዝመጹ በተስተኸፈለ መስዋዕት ድማ ህዝብ ትግራይ ጥራሕ ዘይኮነስ መላእ ህዝብ ኢትዮጵያ እውን ተጠቃሚ ዝገብር ብሕገ መንግስታዊ ቃል ኪዳን ዝተኣሰረ ስርዓት ምሕደራን ተረጋጊጹ እዩ ኮይኑ ግን እቲ ዘረጋገጸ ሰላምን ንምጥፋእ ህዝብ ትግራይ አንበርክክኻ ምግዛእን ዝዓለመ جنسايداو كينات ناي صنتتن كينات ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ቅድሚ 5 ዓመት ኣቢሉ ቁልዕ ወራር ተኣውጀልና እዩ በቲ መርሕ ኣለኹ ዝብል ዘሎ ስርዓት ብልጽግና ዝተኣወጀ ኩናት ንምምካት ከማንም ትግራዋይ ህዝብ ምሕዳርን ክፍለ ከተማ ኩሓ መሪሕ ውዱ ብመሓዝ ኸቲቱ ብጽንዓት መኪቱ እዩ ሳላ መቕሰልትን መስዋዕትን ድማ ጀጋኑ ደቂ ህዝቢ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ንክፍረም ተገይሩ እዩ ኮይኑ ግን تسويت استجورلو سممع مقراء تساوون هزبنا ملكع موت كان مقيار زحلفة ترجم كمص أي كألن بحيل استمازاله هزبنا أو جزا مربوطو بسنك مننتو قتال كساقن كباررن يقبر له نسترح كيكونس بجد نداد تخلخلنا بسلاح تاوص انت تنخنت أفق إنها تجبر أيو بمنصر زيد ما نحنا عاوز هزواو منقستنا المختنا بزبل مريح حساب استسالت مدرخ استساتفنا مرارها ورداك كل كتمات على مرارها ما أخلاين جمارنا مرارها كل كتمات كحا حفاش محاوراتن طبيان قطنان تغلالا مرار خلوت زم الكتم أكلاتن بكل الزوان بركز تخايده مقصلت لهم علت 16 شومونتا خلتش هي 10 شومونتا بعمقات بمزتاي بعال 5 نتقوم مجلس هو موصينا لنا هذا ما أخلاي كوميتي ودونا حواحد استوانزفولو بيت مخري منقست تقراين ناو سرع نخملس زحلفة والسانة هزب تقراي كم هزب انتقالالي ونزول لحدا قهلونا استردأن هزبنا مقالة سمع أخل كله وزقبر والسانة سلازخنا نتقوارا ونتو قبوئنا كنفصم قالنا أتو ما أخلاي كوميتي ودونا حواحد ولا قا اتحلفنتنا بيت مخر منقست تقراي انت خنا أوطاي شؤو فصام أكل منقست تقراي كلهم عقمتات مخته زحقوف كون كم زقبا زقوم وطعنفت نهلونا كنتات مختنا زقانا زبا عقمتاتنا وداونا نزمص بدهوتات كنمكت زخل وساني سلازخنا نتغواراونتو اجامنا كنواصا قالنا اتو ثلاثه نتفتان اوان ممرح حزب تقراي نمشغغارن حلافነት ዝሽከም ዘሎ ቤት ምኽሪ መንግስት ትግራይ ካዋና ተጽዊት ዝግበር ሁሉ ንመውፋይ ቃል ናአቱ አዝውን ባህገ ህዝብ ትግራይ ሰላም እዩ ዘሎ አፈላላያትና ብዘተን ንኽውዱ ካብ ድሌት ስርዓት ብልጽግና ሓሊፉ ብተግባር ዝግለጽ እንተልዩ ንሰላም ዕድል ንምሃብ ካዋና ተጽዊት ዝግበር ሁሉ ከምን ፍጽም ቃል ናአቱ مستر تكفل كتما كوابينان وحسن مقوار حبرات السبنا بسلام وطيب بسلام نخاتو هزب من قسقاس ناي قطر ليتن حلوا بمتنخر ناي صت حيلتاتنا بكل مداين مدقاف كوانا زد لكل نبركات قالنا اتو هزواو من قستنا نمختنا نبهراو هلاونان زلالما كور موغسن امرار حكف لكتما كحا حفاش محاوراتن ما اخولاتن جمرتن كفل كتما كحا بدرجه زلو طابيان قطنان تقلا مرار حق كفل كتما كحا تقراي تسحر 16 ميازيا 2010 تحستات ميدياويين ስለተከታተሉ ነመስገን በበእዋኑ ዝፍነው መደባት ወይን መከታተል ሳብስክራይብ ላይክ ሼር በመግባር ቤተሰብ ሁኑም ሁሉ ሃናጽት ትብሉ ወርእይተኹም ክንቀበልና ሚዲያ ወይን